اللي حاولنا نعملوا les changements، mais حتى اللي دخلوا كانوا كي الاولاد الاخرين un jour sans، malheureusement، في match important لينا احنا. راك شفتوا زوز اهداف اللي قبلناهم على اخطاء فرديه. ما نحملوش ملاعبي اخطاء وحده، لكن ça fait partie du jeu. اليوم on a essayé de باش نبدلوا شويه، surtout جلاسي اللي كان هو axial ونعرفوه لعب في l'axe مع صفاقس ولا مع المستير ولا مع حتى فريقه اللي كان في ليبيا. ضروري لانه ما عندناش كشيش، malheureusement كمل مقابله الشاب، عنده élongation على مستوى les adducteurs اللي قلقوه برشا. حتى اليوم كي حطيناه على البنك يظل من الاصابة ما نجموش نلعبوه، حتى كشيش ما نجموش نلعبوه. مقابله اللي يلزمنا نسواها في اقرب وقت، ماهيش نهاية العالم، وال saison تاع l'Étoile توا مش تبدا. عندنا مقابله كاس مهمة جدا نهار الاحد، ومن بعد نعاودوا نحضروا من اول جديد. يظهر لي اذا كان مش تتحملوا الهزيمة تاع اليوم تحملوها الناس الكل. كاطار فني احنا متحملين المسؤوليه، كاطار مسؤول ولا كان لاعبين كلنا on est solidaires. حتى تو اذا كان وصلنا للي احنا فيه وبعد اللي تعدى علينا كان نجم الساحلي، راهو grâce على المجموعة كامله. صحيح فما اخطاء صارت اليوم، شفنا برشا déchets techniques، مش من اللاعب، مش اثنين، من presque tous les joueurs. وكما بديت الكلام تاعي، نوفر الكلام تاعي، c'était un jour sans. بارك الله فيه جمهورنا اللي جا اليوم، هذوما اللي جاوا اليوم بارك الله فيهم. نطلب منهم كونهم يزيدوا ياخذوا مع فريقهم اللي هو هما راس مال فريق النجم الساحلي، وهما اللي مشي قاعدين يبنيو كما احنا قاعدين نبنيو في النجم الساحلي قدام الفريق هذا. وان شاء الله نوعدوهم اللي ال saison مازالت طويله، عندنا زوز القاب نلعب عليهم. والمهم بعد المقابلة نتاع اليوم نعملوا l'autocritique الناس الكل ونحاولوا نصلحوا، والنجم الساحلي ديما قدام وبحول الله. فما برشا حاجات نجم نصلحوها ensemble مع بعضنا الناس الكل، بالجمهور، بالناس الكل الموجودين. بارك الله فيكم.